غير أن أزهى فترة في تاريخ البرامكة كانت في عصر الخليفة هارون الرشيد، وفيه أيضا كانت نكبتهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لعل الكثير منا يسمع عن البرامكة في التاريخ الإسلامي ولا يعلم عنهم شيئا، واليوم أحبتي في الله نتكلم عن البرامكة، كيف نشأوا وفي أي عهد ذاع صيتهم، وكيف كانت نكبتهم ولماذا. ونبدأ كلامنا عن البرامكة بأنهم ينتسبون إلى برمك، وهو كاهن فارسي لبيت نار مدينة بلخ. واستطاع خالد بن برمك أحد أحفاد برمك أن يلفت الانتباه إليه أثناء الثورة العباسية على الأمويين بسبب مهاراته وقدراته القتالية العالية، فتولى أمر ديوان الخراج والجند ثم وزارة التنفيذ. ووصل خالد بن برمك وأولاده لمنزلة كبيرة لدى الخليفة العباسي أبو العباس السفاح. وصلت هذه المنزلة لدرجة أن أولاد خالد بن برمك أصبحوا مساوون لأولاد الخليفة. ومن الأدلة على العظمة التي وصل إليها البرامكة هو كثرة توافد الأكابر والأشراف إلى قصور البرامكة، وكانوا يسمون سؤالا، ولكن خالد بن برمك استقبح هذه التسمية فأطلق عليهم زوارا. غير أن أزهى فترة في تاريخ البرامكة كانت في عصر الخليفة هارون الرشيد، وفيه أيضا كانت نكبتهم. فبعد أن تولى هارون الرشيد الخلافة عين يحيى ابن خالد ابن برمك وزيرا له، وكان ليحيى ابن خالد ابن برمك فضل كبير في تولي هارون الرشيد الخلافة. ففي أحد الأيام أثناء خلافة الخليفة الهادي استدعى الخليفة يحيى ابن خالد ابن برمك واستشاره في خلع هارون الرشيد من ولاية العهد وأن يعهد لابنه جعفر بها. غير أن يحيى أقنع الخليفة الهادي بضرورة العدول عن هذه الفكرة خشية قيام فتن واضطراب، خاصة وأن جعفر لا يزال صبيا صغيرا، وكان ما أراد يحيى. وعندما تولى هارون الرشيد الخلافة حفظ له هذا الفعل وعهد إليه بأمر وزارته، فنهض يحيى ابن خالد بأعباء الدولة أتم النهوض، وحفظ ثغورها وتدارك الخلل بها، وجب الأموال وعمر الأطراف وأظهر رونق الخلافة. وعلى هذا النحو وصل البرامكة إلى أعلى درجات الحكم، وجمعوا ثروات ضخمة، وعاشوا عيشة أقرب إلى السلاطين. وأنفق البرامكة ببذخ على العلماء والشعراء، وكانوا ينفقون ببذخ شديد، حتى أن جعفر بن يحيى بن خالد بن برمك أنفق 20 مليون درهم على بناء دارا له غير الأثاث والخدم. واستمر حال البرامكة على هذا النحو إلى آخر ليلة من شهر محرم، حيث أرسل الخليفة هارون الرشيد خادمه مسرور ليضرب عنق جعفر ابن يحيى البرمكي، وأمر أيضا بإلقاء القبض على يحيى ابن برمك وابنه الفضل وبقية أفراد أسرة البرامكة ومصادرة أموالهم. وأرسل إلى ولاة الأقاليم يأمرهم بالقبض على أنصار البرامكة، وحذر الناس من إيواء أحدا منهم. وكان سبب هذا أن العباسيون يعتمدون على الفرس في إدارة شؤون البلاد، وحرصوا أيضا على ألا تفقد دولتهم عنصر التوازن بين مختلف العناصر، حتى لا يستأثر عنصر دون الآخر بالسلطان والنفوذ. فعندما علا شأن البرامكة إلى درجة عالية خاف الرشيد على ملكه وخشي منهم على دولته، فقد كان البرامكة يسكنون في قصور يطل عليها هارون الرشيد، فكان يرى الخيول وازدحام الناس على قصور البرامكة، وكان في بادئ الأمر يستحسن الأمر ويرى أن البرامكة يحملون العبء عنه،
ولكن مع مرور الوقت بدأ يشعر أن يحيى ابن برمك استبد بالخلافة وأمور الدولة، وكان يتصرف دون الرجوع إلى الخليفة. كما خشي الرشيد أن يتفق البرامكة والعلويين على الإطاحة به، كما أن زبيدة زوجة الرشيد وأم ولده الأمين كان لها دورا في الإطاحة بالبرامكة، إذ أنها كانت تشعر أن هارون الرشيد ولى عهده لابنه المأمون بتأثير من جعفر ابن يحيى ابن خالد البرمكي، فحركت مشاعر الرشيد ضده، وأفلحت زبيدة في النهاية إلى نقل ولاية العهد إلى الأمين ولدها، وذلك بعد أن تهيأت نفس الخليفة هارون الرشيد للقضاء على البرامكة والحد من سطوة ونفوذ العنصر الفارسي، وذلك لإعادة سياسة التوازن في الدولة العباسية بعد أن بدأت كافة الفرس ترجح على كافة العرب. فكما قلنا أن البرامكة تنتسب إلى برمك، وهو كاهن فارسي لبيت نار مدينة بلخ، فأراد هارون الرشيد أن يقصي العنصر الفارسي عن النفوذ والسلطان، وأن يعهد إلى الفضل بن الربيع وهو أحد العرب ويمثل العنصر العربي بتصريف أمور الدولة. وكانت الخيزران أم هارون الرشيد هي التي تقف ضد تنفيذ هذه الفكرة، ورفضت أن يتولى الفضل بن الربيع أمور الدولة لكونها فارسية الأصل تميل إلى تغليب العنصر الفارسي. واستمر هذا الوضع حتى وفاة الخيزران، فبدأ الرشيد في تنفيذ خطته في إقصاء العنصر الفارسي والعهد إلى العنصر العربي بتصريف أمور الدولة، وكان القضاء على البرامكة وتولية الفضل بن الربيع كل ما كان يتولاه البرامكة من مناصب. فأمر هارون الرشيد خادمه مسرور ليضرب عنق جعفر ابن يحيى البرمكي كما قلنا من قبل، وإلقاء القبض على يحيى البرمكي وابنه الفضل وبقية أفراد الأسرة ومصادرة أموالهم. وبذلك انتهى عهد البرامكة في عهد هارون الرشيد، والذي كان أزهى عصورهم وكان فيه أيضا هلاكهم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رزقنا الله وإياكم الإخلاص في القول والعمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.